نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية. درسنا اليوم حول موضوع جمل نهي متفرقة. جمل نهي متفرقة. في هذا الحوار نحن ندرس حول جمل كثيرة، وهذه الجمل جمل نهي. هذه الجمل تستعمل في النهي. في النهي معنى عندما تريد أن تمنع أحدا من العمل، كيف تعبر وكيف تستعمل وأي جمل وأي أسلوب تستعمل وكيف تخاطبهم. وهذه جمل نهي متفرقة، ليس مشتملة حول موضوع واحد، بل هذه الجمل سوف تجد عندما تدرس وتتعلم هذه الجمل متفرقة، جمل متفرقة. نحن نتعلم الجملة الأولى: لا تضحك من أخيك. ضحك يضحك ضحكا، معناه ہنسنا. لا تضحك من أخيك أي اپنے بھائی پر مت ہنسو، لا تسخر منه. عندما يسخر الإنسان سخر يسخر سخرا، الاستهزاء من أحد. لا تسخر منه أي لا تضحك من أخيك. هو الذي يضحكني. أنا مثلا هذا يقول أنا لا أضحك منه، بل هو الذي يضحكني، وہی مجھے ہنستا. أضحك يضحك إضحاك، هذا من باب إفعال. هذا الأخ هو يضحكني. وللمؤنث: لا تضحكي من أختك. هو الذي تضحكني. هو التي، بل هي التي تضحكني، هي التي تضحكني. لا تستعجل في أمرك. الإنسان عندما يستعجل يطلب الأمر بالعجلة وبالعجلة. وأيضا الإنسان يعجل كثير، عجل يعجل من باب سمع يسمع. وأيضا استعجل يستعجل استعجال، طلب الأمر بالعجلة. يقال له لا تستعجل في أمرك، جلد بازی نہ کرو. في أمرك في عملك، لا تستعجل. وللمؤنث: لا تستعجلي في أمرك. حسنا سأتريث فيه. تريث يتريث تريث من باب تفعل، معنى سأتمهل، سأبطأ، سأعمل بهدوء بمهلة، أي لا أستعجل. لا تبعثر أغراضك. بعثر يبعثر مبعثرا، معناه لا تنشر أغراضك. وأيضا الأشياء التي متفرقة يقال لا تفرق أغراضك. لا تبعثري أغراضك للمؤنث. طيب، سأنسقها سأرتبها. نسق ينسق تنسيق، ورتب يرتب ترتيب، كلاهما نفس المعنى. تنسيق ترتيب. سأنسقها سأرتبها أي سأنسق أغراضي وسأرتب أغراضي. لا تعبث بالقلم وتتوجه. عبث عبث يعبث عبثا، معناه هناك لعب أو عمل عملا لا فائدة فيه. مثلا بعض الطلاب أثناء الدروس وهم يعبثون ويلعبون بالقلم ولا يتوجهون إلى الأستاذ. الأستاذ يقولهم لا تعبث بالقلم وتوجه، توجه إلي. وللمؤنث: لا تعبثي بالقلم وتوجهي. انصح نفسك ودعني. طالبان جالسان في الصف مثلا، الواحد منهم يقول لا تعبث بالقلم وتوجه إلى الأستاذ، وهذا الآخر يقول انصح نفسك أي لا تنصحني، انصح نفسك ودعني. انصحي نفسك ودعيني للمؤنث. لا تتفلت عندما تكلف بعمل. تفلت يتفلت تفلتا، معنى تخلص، لا تتأخر عن العمل، لا تهرب من العمل عندما تكلف بعمل. عندما تؤمر بعمل لا تتخلص نفسك، لا تتأخر ولا تهرب من العمل. طيب، سأنجز كل ما أكلف، سأكمل كل ما أكلف، كل ما أمر به
سوف أنجز وأكمل. أنجز مع معنى أكمل. لا تكن متشددا، متشدد تشدد، يعني لا تكن متشددا. حسنا سأكون لينا معك، سأكون لينا معك، لين يعني نرم، سأكون لينا معك. لا تتمطط أثناء الدرس. تمطط يتمطط تمططا معنى تمدد، لمبا ہونا، پھیلنا، گھوم کے بیٹھنا. لا تتمدد، لا تمدد، لا تتمطط أثناء الدرس. المعذرة الشعور بنعاس شديد. نعاس بنوم شديد، يعني أثر النوم يقال نعاس. مثلا الإنسان حينما يشعر بنعاس شديد أثناء الدروس وهو يمطط ويمد نفسه، يقال لا تمطط أثناء الدرس. المعذرة الشعور بنعاس شديد. لا تتظاهر بما ليس لك، لا تتظاهر بما ليس لك. تظاهر يتظاهر تظاهرا معناه مظاہرہ کرنا، جلوس نکالنا. قاموا بمظاهرة. لا تتظاهر، لا تطالب بشيء ليس لك، يعني هو ليس لك، أنت تريد أن يعطيك هذا الشيء. انصح نفسك أولا، انصح نفسك يعني توجه إلى نفسك واتركني. لا تكن متهورا في تصرفاتك. متهور معناه يعني متسرع، يعني لا تكن متسرعا في كلامه. هناك متهور أيضا يقال الرجل الذي يفعل بدون تفكير، بدون فكر، يقال لا تكن متهورا. أنا المتهور أم أنت؟ أنا المتهور أم أنت، يعني أنت متهور أيضا. لا تكن طائشا في أخلاقك. طائشا معناه بليها، يعني غبيا بليدا أحمقا. لا تكن أحمقا في أخلاقك. الطيش صفة تليق بك. لاق يليق يعني لائق ہونا. الصفة الطيش يعني يعني البليد، يعني الحمقى، الأحمق. صفة الأحمق وهي صفة تليق بك لا بي، أي لا تليق بي وهذه الصفة تليق بك. لا تتلعثم عندما تتكلم. تلعثم يتلعثم تلعثما معناه يعني لا تخاف، لا تتوقف، لا تتردد الإنسان حينما يتكلم أمام الآخرين، وخاصة حينما يخطب على المنصة وهو يقوم ويخطب ويوعظ وهو يتلعثم في البداية. وهذا يقول لا تتلعثم عندما تتكلم. دعك من العتاب فأنت أكثر مني تلعثما، يعني مجھے جو ہے نا سزا مت دو. دعك من العتاب فأنت أكثر مني تلعثما، يعني أنت أكثر مني، يعني أنت تتلعثم كثيرا مني، يعني وتلعثمك أكثر مني، وأنت أكثر مني تلعثما. وهذه أساليب مختلفة ممكن لك أن تستعمل لهذا. لا تخرف عندما تتحدث. تخرف محبوس الحواس، الإنسان الذي يعني يفقد حواسه عندما تتحدث يتحدث. لا تخرف عندما تتحدث، يعني لا تخف. حسن أسلوبك يا أخي عندما تخاطب الناس. حسن أسلوبك، تحسين يعني اپنے اسلوب کو اچھا کریں. عندما تخاطب الناس، عندما تكلم الناس. لا تتطاول على من هو أكبر منك. تطاول يعني دست درازی کرنا، يعني لا تمد يدك على من هو أكبر منك. ليس من شيمتي، ليس من عادتي التطاول على من يكبر مني. كبر يكبر، يعني التطاول يعني لا أمد يدي على من يكبر مني سنا. لا تمنعن أحدا من الخير. لا تمنعن، لا تمنع، لا تمنعن تأكيد نہیں، يعني لا تمنعن أحدا من الخير. کسی کو جو ہے وہ خیر سے منع ہرگز جو ہے وہ نہ کریں. صدقت سأمتثل لنصيحتك إن شاء الله. لا تتسرع في اتخاذ القرار. اتخاذ القرار تسرع، يعني لا يعني لا تسرع في اتخاذ القرار، يقال له لا تتسرع في اتخاذ القرار. أحيانا الموقف يقتضي التسرع.
يعني تسرع يعني أسرع إليه. أحيانا الموقف يعني بعض الأمكن، بعض المكان، بعض المواقف يقتضي التسرع. لا تهتز أثناء القراءة. عندما يتلو القرآن الحفاظ وهم يهتزون كثيرا كما تهتز الأشجار، يتحركون كثيرا. لا تهتز، لأن لا تتحرك أثناء القراءة. عفوا، هذه عادتي وليس لي أن أغيرها. هذه عادتي ولا أستطيع أن أغير هذه العادة. لا تقرع أصابعك في المسجد. قرع يقرع قرعا يعني معناه يعني لا تقرع يعني في الأردية يقال انگلیاں چٹخانا. قرع يعني دروازے ویسے عموماً تو يعني قرع الباب عندما يقال مثلا عندما يأتي ضيف وهو يقرع الباب يعني ويدق الباب ويضرب عليه، يعني يقال له قرع. يعني لا تقرع أصابعك في المسجد. المسجد يعني ممنوع في المسجد الإنسان أن يقرع أصابعه. تخدرت فأردت تنشيطها. تخدرت يعني معناه يعني تخدر عندما يقال في الأردية سنهوغا. تخدرت فأردت تنشيطها، يعني أردت أن ينشط هذه الأصابع، فلهذا قرعت أصابعي في المسجد وأنا أعتذركم منكم. وهذه الجمل جمل نهي متفرقة. هذه اليوم درسنا، وإن كان الدرس طويلا ولكن هذا الدرس مفيد جدا وفيه جمل، وهذه الجمل أنت ممكن لك أن تستعمل طول اليوم كثيرة. وهذه الأساليب أساليب تستعمل كثيرا في حياتنا اليومية. أنا ألتمس من حضراتكم ومن جميع المشاركين في قسم التخصص في قسم وأيضا في دورة اللغة العربية أن تحفظوا هذه الجمل وهذه التعبيرات حفظا متقنا، ولا تتركوا فقط بسماع الدرس. هكذا لا تستطيعون التفوق. اسمعوا وأيضا احفظوا ثم تكلموا. السماع والقراءة والتكلم وأيضا والكتابة شيء مهم لتعليم اللغة العربية خاصة. وأخيرا ألتمس من حضراتكم ألا تنسوني من صالح دعائكم. أخوكم في الله عاطف جوهري. السلام عليكم ورحمة الله.